رغم من إنه ملان في تدوين من الصباح، لكن طبعا الشغل ما في طريقة، لازم نمشي. يعني ما إحنا ما في شيء يعني وقفنا، ما عندنا حل. فبقيت يومي أمشي المستشفى وأجي، بدأ يزيد طبعا الاستهداف وبدأت تزيد المشاكل. الأماكن دي كلها طبعا كانت بتكون ملانة بالمرافقين وبالمريضات. لا دي حجرة الموجات الصوتية، ده مكتب المدير الطبي، هنا ده مكتب الإدارة. الإحساس اللي بحسه كل مرة هو إحساس حزين جدا، لأن المستشفى السعودي كانت بتعيش بالحياة وبتعيش بالروح وبصرخات الأطفال والأمهات. يعني ما ممكن أنت تلقى مكان أصلا فاضي. زي ما شايف حس المستشفى مهجورة، ما فيها أي حياة، ما فيها يعني كله خراب، الخراب من كل اتجاه، السرقات في كل مكان. يعني ما هي المستشفى حقتنا اللي حبيناها وارتبطنا بيها. وبعد ذاك اتقفلت المستشفى، اتعرضت للغصب في المستشفى الولادة وأم درمان. يعني لما جيت طالعة الصباح لقيتهم قاعدين في الشارع الحوامل. نمشي وين؟ ما عندنا حتة نمشيها، خلاص احنا جيناك. فاضطريت سكتهم ومديتهم مستشفى النوم. تحدي كان إنه المكان ده في أسرع وقت لازم يشتغل. طيب في الفترة اللي هو لازم يشتغل فيها دي، يعني إحنا خطينا إنه 48 ساعة دي لازم نكون إحنا السياتر وكل المكان جهز لنا. اضطرينا نولدهم في قسم الجراحة في مستشفى النوم، برضه استقبلونا كتر خيرهم مشكورين، لأنه في النهاية يعني الحمل والولادة وعمليات النساء والتوليد ما حاجة ممكن تتأخر، ما حاجة باردة. أصعب حالات الولادة هم اللي بيجونا بين النزيف. يعني العيانات اللي بيكون عندهم دائما مشاكل بتاعت نزيف، خلاص متقدم، طبعا زي ديل المفروض يكون عندهم متابعة أصلا ونكون عارفينهم في المتابعة. فزي ديل لما يجونا وهم ما نكون عارفينهم أو ما متابعين، فبتبقى مشكلة لأنه بيحصل لهم نزيف، فنضطر نديهم دم وفي النهاية بنحصل معاهم لحد إزالة الرحم. دي الوحدة اللي أنا بشتغل معاها يوم الخميس. مواصلين التدوين طبعا الليلة كان من الصباح، صامدين وحتفضلوا صامدين إن شاء الله، ما في حاجة بتوقفنا. في بداية الحرب بالذات زادت عدد الإجهاضات، زادت عدد الوفيات داخل بطن الأم، وفيات الأجنة، وزادت وفيات الأطفال. دي أنا بعزي السبب بتاعها إنه لصعوبة الوصول للمستشفيات. أهم تحدي إحنا هو بلاقينا هو الاستمرار، إننا ما ندير يعني تحت أي ظرف من الظروف الخدمات الصحية ما تجيف، مهما واجهنا من مصاعب ومهما واجهنا من مشاكل، إنه خدماتنا ما تجيف. يعني تشتد المعارك ويكون في طلاق ودانات مدورة بصورة كبيرة جدا في المستشفى وكذا، ويجوا مجموعة بتاع الناس يقول لنا يخلنا ما في طريقة نقفل المستشفى. هي تيجي تقول لي يا إبراهيم عشان نقفل المستشفى دي حاجة صعبة جدا، لأنه أنا بمرق من البيت وبلقى لي 6 7 نسوان قدام البيت بيقول لي يا دكتورة صفحة من تقفل المستشفى، قالوا دارين تقفل المستشفى. احنا نمشي نلد وين يعني، وهم حمل يعني واحدة تكون حمل. احنا طالعين حسا ماشيين على العنبر في الديلي اكتيفيتيز بتاعتنا اللي هو الشغل اليومي اللي انا بشتغله. فماشي على العنبر اشوف المريضات. هي فرصة برضو اسوق معايا الطالبات عشان يشوفوا كيف احنا بنتعامل مع المريضات. هو البيبي كويس الحمد لله وبيرضح كويس وكل حاجة. الناس الأطفال بيمروا عليك المرور بتاعهم وبيجوا بيشوفوه. إن شاء الله الحمد لله على سلامتك.
حياتي كانت حياة عادية قبل الحرب ما تبدأ. كنت يعني حياتي العملية وحياتي الأسرية في البيت. طمن الأولاد في القاهرة طبعا مقلقة عليهم شديد أنا، وهم طبعا بيكونوا مقلقين. ظروف الشبكة كم يوم ما اتكلمت معاهم، عارفة إنه أنا نفسي أجي، لكن عارفة إنه ظروف الشغل صعبة شديد. انتوا خلوا بالكم من نفسكم، انتوا كمان تتخرجوا وتجوا عشان تساعدوا تشتغلوا انتوا ذاتكم. زي ما شايفين إن شاء الله إحنا يعني رغم الدمار ورغم الحاصل في المستشفى ورغم الحاصل المنظر اللي إحنا شايفينه ده من دمار ومن خراب ومن تكسير، إحنا حنواصل رغم الحاصل بإذن الله. حنعيد إعمار المستشفى تاني من أول وجديد. المستشفى حتتبني تاني من أول وجديد وحيتولد فيها أطفال تاني على يدينا. صرخة طفل تاني ميلاد حياة، تاني ميلاد أمة، تاني ميلاد دولة، تاني حياة كاملة بالنسبة لنا، تاني إنه حياتنا حترجع تاني عادية من أول وجديد.